مرحبا اصدقائي، شلونكم؟ ان شاء الله بصحة وعافيه وخير. مشتاق لكم، مشتاق لتعليقاتكم الجميلة المحترمة. شباب الجو عندنا ثلج، خلصيها بالسيارة من الدوام للبيت، من البيت للدوام ونوم. والله واحد يرجع شباب في مو برد، باردة، تعرفون هاي ايام كريسمس. اسم الله عليكم، مرضى، كلنا مرضى. هذا الفيروس منتشر مال الكحه الكل. شباب شوف الجو هسه، انا رحت للصيدليه اجيب دواء. زين شباب، جيب الدواء مال الكحه وهيك وهذا. اسم الله عليكم، الله يحفظكم يا رب، يستر عليكم ويسهل امركم كلكم المحترمين. شباب شوف الجو، والله قلت صيدلية بعد عني 5 دقائق، قلت ما اروح بالسيارة، عشان اشغل السيارة وهاي اجي علي كيف اتمشى. تورطت شباب، زحلق وثلج وامشي على كيف، امشي على كيف. قلت لا سمح الله حتى كل شيء يصير الزحلق هذه واحد مسيطر. زين شباب، واحد ثلج، شوف ابيض، كل شيء ما تشوف، كل شيء ما تشوف من الثلج بهالشوارع. شوف شباب، شوف ثلج وثلج. شنو هاي البحر شباب؟ يعني هسه الحمد لله وقف، الحمد لله وقف. الصبح كنا بالدوام نجيب عينه، بس شنو سيارات الحمد لله فضل رب العالمين. وين بيته عندنا سيارات، تروح بالسيارة، ما عنده سيارة روح بالباص، ماكو باص قريب يروح بالقطار، يعني مو مال البايسكل وهذا. والله طلعت بس شوفوا كريسمس شباب، كلها كريسمس، ناس محتفله بها شباب. يعني ان شاء الله هسه احنا شهر 12، تشوفون الجو، ناس مشغلين عضوية واحتفالات، ان شاء الله عن قريب اكو احتفالات بالشباب. والله بصراحة انا ما دا اصور ولا اطلع ولا شيء، لانه شباب برد، يعني بالله العلي العظيم انا لابس قمصلتين وبجايم 2 وقماصل من نوع هاي الخامة الماركة قوية قوية، يعني الدافيه دافيه شباب. ثق بالله العلي العظيم الجو عندي بارد. يعني انا اقول لك من اروح بالسيارة الامانة صح البس، بس انا بالدوام دافي، ما شاء الله بالدوام دافيه وبش اسمه، فالجو تقريبا تقدر تقول عليه الجو طيب. الدوام وبالسياره شوي هم جو طيب دافي، مستقرين. اما الامانة ذا هيك بدون، اوف اوف والله اوف. الحمد لله والشكر على كل شيء يا اصدقائي، الله يحفظكم ويسهل امركم. شوف المداخل بعضها تدفع شباب، هاي كلها تدفئه مركزية، ان شاء الله تصير عندنا بالعراق وكل الدول العربية. بس يا بوجهي. شباب ان شاء الله اشوفكم فيديو عن قريب باذن الله. الله يسهل امركم.